بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رب يا الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب قل هو الله أحد. يا فتاح يا الله يا عليم يا الله. يا قابض يا الله يا باسط يا الله. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا مالك الملك يا مالك الملك. يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم. يا قوي يا قوي يا قوي يا متين يا قوي يا ولي. يا متين يا متين يا متين يا قوي يا متين يا ولي. يا ولي يا قوي يا ولي يا متين يا ولي يا ولي. يا حميد يا حميد يا حميد يا محصي يا حميد يا مبدئ. يا محصي يا حميد يا محصي يا محصي يا محصي يا مبدئ. يا مبدئ يا حميد يا مبدئ يا محصي يا مبدئ يا مبدئ. يا معيد يا معيد يا معيد يا محيي يا معيد يا مميت. يا محيي يا معيد يا محيي يا محيي يا محيي يا مميت. أهرائيل هرجائيل مهرجائيل نهرائيل مهرطائيل نهوطائيل أهرنائيل أهلائيل أهيائيل أهوائيل أعيائيل أكوائيل مطوائيل مكوائيل أطوائيل أكوائيل خردائيل رومنائيل ألوائيل روحائيل أهرائيل أغلائيل منجائيل روائيل سهجائيل أكوائيل أحيائيل أعمائيل. اللهم إني أسألك بفضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من
فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. يا الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا رب يا الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب قل هو الله أحد. يا فتاح يا الله يا عليم يا الله. يا قابض يا الله يا باسط يا الله. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا مالك الملك يا مالك الملك. يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم. يا قوي يا قوي يا قوي يا متين يا قوي يا ولي. يا متين يا متين يا متين يا قوي يا متين يا ولي. يا ولي يا قوي يا ولي يا متين يا ولي يا ولي. يا حميد يا حميد يا حميد يا محصي يا حميد يا مبدئ. يا محصي يا حميد يا محصي يا محصي يا محصي يا مبدئ. يا مبدئ يا حميد يا مبدئ يا محصي يا مبدئ يا مبدئ. يا معيد يا معيد يا معيد يا محيي يا معيد يا مميت. يا محيي يا معيد يا محيي يا محيي يا محيي يا مميت. أهرائيل هرجائيل مهرجائيل نهرائيل مهرطائيل نهوطائيل أهرنائيل أهلائيل أهيائيل أهوائيل أعيائيل أكوائيل مطوائيل مكوائيل أطوائيل أكوائيل فردائيل رومنائيل ألوائيل روحائيل أهرائيل أغلائيل منجائيل روائيل سهجائيل أكوائيل أحيائيل أعمائيل. اللهم إني أسألك بفضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت.
من فضلك ورحمتك فإنه لا